لنا هون هيك. يعني احنا خلينا لو نحكي عن اللي اخذناه. يلا 12. موتورها direct drive inverter، عليه كفالة 10 سنين على الموتور وسنة على الجهاز. طبعا فيها خاصية ال steam تعطي بخار غير المي، وفيها كمان نظام تعقيم ال ultraviolet تنظف الحوض من البكتيريا او اي شيء ممكن. كثير ممتاز، موفره جدا في المي وفي الكهرباء، تصنيفها A. كثير ممتاز. هاي الثلاجة. مش معقول اضواء الشهرة مع بوس، يا الله لازم بدي يعني. طب يلا اصورك انت وياه. لا اتصور انا. يلا على راسي. ها استني اشوف، خلي الشعار يبين. يا عيني تعال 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 يا يوسف تعال. اطلعي لنا، بطلعي لنا. والله عم بطلع لكم. لحالك ولا معك؟ شو هالمشهور هذا؟ انو عالسكو. حبيبي الله يسعدك يا رب، الله يخليك. ايش ابو عمر مبروك. ايش يا عمري، بارك فيك. ابو عمر ايش نقطك على السقف؟ شو نقطك؟ خليني انزل لك شيء على السقف. ثلاجة في عندك، تيجي الثلاجة فوق، طبعا أكبر ثلاجة 830 لتر. ثلاجة فوق. وقف جنبه جنبه، وقف اشرح له جنبه. ثلاجة فوق وفريزر تحت، طبعا بتيجي كفالتها 10 سنين على الموتور وثلاث سنين على الجهاز. موفرة جدا في الطاقة، فيها نظام ال hygiene fresh، هذا كمان بنظف الهواء من الريحة وأي بكتيريا ممكن تطلع ريحة خفت. كثير ممتاز. طبعا بدنا زيها دور وفيها ice maker. بالملي. فرن ال built in، فرن ال built in هذا بتعمل shopping بس. طبعا fire gas، شركة ايطالية. بتعمل لي لو سمحت صينية دجاج وبتعزمني عليها. بعدين بيجي فيه جريل للدجاج، يعني تقدر تعمل دجاجه مشوية جاهزة عليه. طبعا فيه 13 برنامج، لوحة touch، هذا سهلة جدا في الاستخدام. كثير ممتاز وكفاية. على المكتب. اهلين ابو عمر. والله اهلا بيك. ابو عمر. هلا بيك. جيب غسالة هلا رح ازيد غسالة. والله هو بدي اجيب له غسالة انا على فكرة. لا عمر، هاي هاي غسالة عمر. انا نبدل له محل. برضه direct drive، موتور عليه كفالة 10 سنين. هاي غسالة. فيش غسالة ونشافة نفس ذات الوقت. بس هيك. اهلين عساكم. LG طبعا برضه كوري، عليه كفالة 10 سنين على الموتور وسنة على الجهاز. هذول من عند جماعتي من كل جماعتك الكوريين. نروح على المكتب بقى ولا جو بدك؟ خليه يتصور مع الأطافيل. هيك هيك 100%. يا عيني يا عيني. ايوه. طيب بدنا نسمعه شغله بس. تفضلي فدوى. تفضل. يلا يلا. كيف حالك؟ الله يسلمك. يلا. روح وقف حبيبي. واهلين اهلين بالسوشيالجية. شو؟ هي عساف عامل كركبه في سبيتان. تفضل تفضل. تعال زوق زوق. والله خذ. ولا يهمك. مرحبا، كيف حالك؟ يا ميت، تعالوا تعالوا خذوا صورة. تحت؟ هلا صح. ذاكرته قوية ما شاء الله عليه. شباب شباب. أنا اللي نزلت والله ما شفته. أبو عمر عساف غير شكل. مهم بدنا غسالة؟ خلصناها، غيرنا ما احنا الأواعي. لا منيح. بدي أصورك صورة لو سمحت انت بس. مش بس أجهزة كهربائية، شنطة سفر، ماكينات رياضة. بدها تسمعك أغنية لك بالبيت. كمان شغلتيه يصور؟ برافو عليك والله. عندنا قدرة. احنا برضه لازم الشباب يقولوا لك احنا خدماتنا عندنا اياها. اذا شفت هون لابس button مسافر دائم، احنا لكل شركة تاخذ miles على الملكية الاردنية، mileage، تعمل upgrade، تعمل شغله. عندنا برنامج WeCare، نسبه من مبيعات الشركة بالاضافة الى نسبه من معاشاتنا جميعا بالشركة، 500 موظف تدخل على الصندوق نعمل فيها مشاريع ل المحتاجين يعني، منها من اكبرهم اس في بيت لحم. ايوه، وكثير شغلات هيك. بالاضافة الى ذلك بنحط برضه الصندوق هون للزبون اللي بحب يتبرع. وعندنا عندنا club card بتجمع نقاط هون على السير، هون هون تبع معي. بتجمع نقاط عشان تصرفهم بعدين على شغلات. طيب يطلع له نقاط، كنت تعملوا له club card شباب. club card، وبدنا miles له على الشراء. وبنحب نشكرك كمان دور على اختيارك سبيتاني، سبيتاني هون. وبس هذا هو، حبينا نشكرك كثير كثير. اذا شيء انت تحكي لنا اياه للشباب. محمد، بدنا منك كلمة صغيرة لمتابعينا على سناب شات، انستغرام، وفيسبوك. طيب، الله يعطيكم الصحة يا ربي، ان شاء الله يومكم سعيد وطيب ان شاء الله. يعطيك الف عافية، اهلا وسهلا فيك، نورت. شكرا لسبيتاني، شكرا كثير لسبيتاني. اهلا.